اخ، ميت من الجوع، شلون بيه؟ اخ، نعم، لا، هذول ذكرني بيهم، والله من جد صار بيه جرب من وراه. هذا مو عباس عضلة نفسيته؟ ايه، قام ياكل كباب اللي بعضلاته. خلي يبني واحنا نفلش. يلا، هذا هيك عباس عضلة. مية هلا عيوني. هاي شنو؟ شو تسوي هنا؟ اي والله، شو تسوي بعد؟ الحمد لله والشكر. ايش عندكم اكل؟ كل شيء عندنا، تكه، كباب، معلاق، نفرين. بيش نفر كباب؟ نفر ب6. ولا بيش؟ بلاش لك، خادم انا ب1000. يا عافية. شوف الربع شو. بعد اخوي، شو؟ تكه؟ تكه موجودة. ليش؟ 6000. ليش؟ ب1000 لك، خادم. عافية. حبيبي الغالي. معلاق اكو؟ معلاق اكو. لا، صدق. والله اكو. بيش؟ بلاش لك. بلاش؟ إيه. ليش بلاش؟ ما هسه قلنا بفلوس ما رضيت. يلا. بلاش. جيب كسب، احبه كسب، يلا. لا، احنا قاعدين في طاولة عود هم متاخر. مو دفع. لك قشمر ولك عباس هذا الله ما ادري فضله ايه. حبيبي، قول استاذ. مقبلات ليش؟ مقبلات، يلا. ولك تعال عضلة، تعال. جايك استاذ. لك مو تدري احب الحمص بطحينه؟ ليش ما بزود لي؟ هسه جيب لك جدر حمص طحينه. جيبه يلا. هسه جبت. يلا. ولك عضلة خنيف. ها استاذي. تعال تعال، وين الماي؟ لا، هسه جيب لك ماي. ماي بسرعة. هذا ماي. السلام عليكم. حبيبي كابتن، شلونك؟ شلونك؟ الله يسلمك كابتن. اخبارك؟ شلونك؟ شلونك زين؟ مية هلا وسهلا. ما كنا بالقاعة. اي والله كابتن، بعد ما اجي. ها، خير؟ كابتن، داكلون بسطوني وبعد بطلت قاعة. منو بسطك؟ جماعة والله كابتن بالشارع موتون موت خاوة ياخذون، ما هسه انطبوا ذاك يوم ياكلون كباب. امشي امشي، يلا. نروح يعني؟ يلا امشي. بسطونهم؟ امشي امشي. شايف كابتن؟ منك منك منك. وين كابتن؟ وين؟ هذا كابتن. السلام عليكم. هذا وعليكم. طقاني وخذ القميص مالته، هذا بدي اشتريناه انا واخذ مال الحديد. مال القاعة؟ مال القاعة هو خذ. شلون البدي مالته حبيبي؟ امتى هاي؟ ها؟ اقعد اقعد، زع قميصك. والله. حبيبي، زع قميصك. شبح مو؟ لا، ما اسبح. انزع. زع. لابس شلون؟ جاي اشبح. ايش؟ اقعد. اقعد اقعد. حلوة كابتن. ياكل ثاني كابتن. استنى شوية. صار. السلام عليكم. عليكم السلام. حبيبي. كابتن، هذا اخذ سويتش الدراجة، خلانا نمشي مشي. دراجة مدفوع. ما تهي. وين السويتش حبيبي؟ وين السويتش؟ وين السويتش؟ تعال تعال، جيبها عبد الشغل جيبها. يلا. جيبها. ايوه كابتن. اقعد. ايوه كابتن. اقعد اقعد. ايش؟ يلا، وين الخضور؟ وين حبيبي؟ كابتن، هذا هو، هذا راس الحياة كابتن. اشوفك ابو دنقل، تفضل حبيبي. هذا خرب شعري. انت منك شعرك؟ كان عندي وقته بس انها صار. اه. من الدمغات. ضربتك شعره؟ هو ما عنده شعر. ها؟ ما عنده شعر. اه. صدق لو شقي. يا صديق. والله عبالي شقي لو المهم، لما وجه دي ايه. كابتن، هذا صراحة حلوتي، خذ لك بعد واحد كابتن. بقول لك بعد جاي مو مع يمكن شقي. لا، انت مو طقتهم بسطون انا واخوي، ليش مو شقه؟ اي. حبيبي. يسرى لو يمني. لا يسرى. عبالي يمني. والله ضبط ملامح وجهك، يلا جر من ايه. حبيبتي حبيبتي كابتن. لا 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 لا. وسه. وهسه. ايه وسه. ماكو. بسطونه بعد؟ لا، ما بصك.